سيف الدين. حطيه جامس دين. راهي بخير، ريحت شوية الحمد لله، ça va bien. اخويا باغي تبات هنا، عطينا التليفون، عندنا مرضى صاحبك. شحال كي راهي داير شوية؟ الحمد لله، انتم بخير؟ سبحانك يا رب. والله لا فكرتني، والله لا ريحه البلاد جاتي. الله يحفظك. كي راك دايرين غاية شرف؟ راهم بخير كاع، يسالوا عليكم ماشي. والله ديك القعدة تاع بابالي والركبة ونزيدو نهودو غادي هنا للصنينه. الله الله الله. لا تكبرنا حبيبي، لا تكبرنا. يا سيدي ويا درا قولي. الحمد لله، خيرات ربي. نصبت راه كاين الكاريه تاع البطاطا وكاريه تاع البصل، روح دير البطاطا، روح دير البصل. خويا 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 لا تسرق. عطيني اورونجينا. وانت خويا؟ انا معسكر جينا. سلام الله عليكم مشاهدي الكرام. اليوم نستقبل في هذه الحصة الجديدة ضيف عزيز على الجمهور اللي هو مصطفى، الذي اشتهر بمصطفى غير هاك في حصة بلا حدود. مصطفى، هل يمكن أن تعطينا بطاقة فنية؟ والله أختي ماني رد معايا واحد. السلام عليكم، صحة فطوركم. في الصيف فرح وزواج، هادي مواكل هذا هراج، والعرس هرس يا لو كان ما جاش فيه الزغاريت، وفي الخريف جعت الزواج على حواج. هروح نقول لك، هاي بغيت تكسب اكسب ارض كبيرة نهار الصبا تغنيك، وإلا بغيت تتزوج تزوج مع مرأة كبيرة نهار اللي تغرق تدبر عليك، والعزب بلا عواج ابغى الزواجه. صباح الخير سي حسين. اوه خويا والله راك عاجبني، راك منور والله العظيم راك تسعى يا خالد. يا هضره حسين، هاو ديك القضية يا خالد. تعيش هذه القضية؟ كيفاش تعيش هذه القضية؟ راك باغي تخرقجني ولا؟ هاو داك الباب اللي قلت لك قصتها حسين خويا. الباب لك حل هذاك تاع الفيلا تاع deux étages. صح، اللي مقابله البوسطه الصغيرة ياك، هو التحت صاي هذيك تاع ولد الحاج العكرمي. واه حبيبي الروح في الروح، نعم راه معايا وكبر معايا ولعبنا في رحبه يا حسرة الدنيا ياك. صح سيما حميد خويا تخلق دراهم كبار تماك. واه يليق الشكاره. ولد الحاج العكرمي هذاك يليق الشكاره، ويليق دراهم كبار. تسمى راك باغي نقعد كورة كورة، واه لا دار لا دوار، ها وقايا هكا قليل. انا ما تمرت حبيبي، قليل انا ما تمرت، وكان كنت نطير، انا كنت نطير. تعقلت شفتني بكاتون كاتباشي معمره لفت. ندورها للحومه وانت داخلها تضحك عليا. فوتها للدار 5 5 كاع la famille mobilisée سيوا الطين والرباش. هاي عليها، هاي الشيبانيه دعو العودة، دور دور دور. ها 3 ايام باقية للعيد فيها. فوتنا هنوات كوكو ساشيات ساشيات في la Bastille وخلصنا الدراهم، والدراهم راهم عندك. oui نزيد نقول لك نديرك التالية، امن ولا boucler حواجبك. عليا السبادون صاحبي في شهر رمضان ولا لا؟ واه حاجة fort، حاجة طرية بنينة، ها surtout مدبل ولا saignée saignée، خاطر ال saignée غير ادمر ادمر اخويا بالفارينة مرمد الي حاجة ماماي، حاجة تفوت وحدها تفوت وحدها، surtout en sauce tomate. On s'est régalé. On s'est régalé. هذاك dauphin هذاك في l'hyper، واه في l'hyper، ساشيات ساشيات مرسويات مرسويات. ادمر لبني عمك في la Bastille، هاك هاك كولا عليا ومن ودراهم راهم عندك انت. oui حميد bien costumé، papillon، الله الله الروايح، un septième sens، un huitième sens. ال cortège يا خويا، هادي مبلقة، هادي بهلولة، هادي عقونة، هادي واوا، كي حضروا الكلاكسون يا خويا. التالي باراتيتي بيبي واو واو، طاراتيتي بيبي واو واو، موراها جماعي معمر حمامة دبدنبح بدنبح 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 بدنبح. لا يلق لك الشكارة. يا ودي يا حميد، على ما تشوش مرا قليلة على حسابك؟ ياه تكون مرا ونص كي تتزوج والنص يطير، تبقى غير مرا. كل صباح بصنعة، صباح اللي هدي لك البغرير بالقهوة، والعشية تدلك المطلوع. البغرير بالقهوة والصبحية دار بافو نار. المش هكا صباح في وجهها هكا، انت تقول واوا غادي تاكلني مع الصباح. لا مانيش باغي هكذا، راني باغي الزين العوين. oui الحية واقفة، ال cheveux dans le vent، ها وهكا حية حية fort، الرقبة كي الطرنيش صافية والوجه مراية، لاقي لاقي ها ربي لاقي نار شواقي في بيت العكرمي. مطلوعة. مطلوعة، معليش اللي فات على كلمة فات على روح. على بالي بلي راك مدمر. ماني لا مدمر ولا نزمر، دراهمي دروخ نديهم كاع ما دوخنيش. اسمع يا حميد، تكشف فيا قدام الغاشية يا صاحبي الصباح. لا تقول لي لا نكشفك لا والو، نهبل عليا روحي. والله ما راهي فانية براس ما العزيزة، ما راهي فانية براس ما راهي فانية كاع. عطاه الله. اسمع براس ما نكشفك عند الجوارين اليوم، هالطرادقي دراهمي دايهم دايهم. طرادقي انايا. شوف روح تسكي، ما تديش دراهمك، تروح ولا ما تروحش دابا. روح للسكي ساعة.